السلام عليكم الناس، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه وصفه ديال واحد البسبوسه اللي غنديرها معكم. بقاو معايا باش تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. دابا درت واحد الكاس داك ديال الخلاط، غندير فيه 225 غرام ديال الزيت. دونك 225 غرام ديال كاس سنيده كما كتشوفوا. نزيدها، ودائما هادشي كله بالعبار، يعني ما تزيدوش وما تنقصوش. 225 غرام. غنزيد عليها واحد الفاني، غنزيد واحد لافاني، وغنزيد جوج ديال البيضات، غنحتاج 170 غرام ديال القشده اللي كتكون بحال هكا كريم بيس. غنحتاج 170 غرام. دونك 170 غرام. ندير واحد القبيفه ديال الملح، وغنحتاج 250 غرام ديال هذاك السميده الرقيقه. صافي هادشي اللي غنحتاج. هادشي كامل غنطحنو مزيان مع السميده. غنزيد 250 غرام ديال السميده، غنطحن مزيان وغنعاود نرجع معكم. درت دابا السميده. غنحتاج لا ليفور شيميك، غادي نحتاج 11 غرام. ديروا نتوما جوج ديال 8 ماشي مشكل. انا دونك دابا غادي نطحنها مزيان ونعاود نرجع معكم. دابا ملي طحنت هذا الخليط شوف كيفاش كيجي بحال هكا. هذا هو القوام ديالو، داك اللي كتشوفوا مزيان. هذا هو القوام ديالو، طحنوه مزيان. هذا هو السمك ديالو. دابا غنزيدو في درت واحد المول بحال هكا اللي درت فيه مزيان الزبده ورشيتو بالسميده. دابا غادي ندير غير لا مواتي ديال هذا الخليط، ما نديروش كامل. صافي ندير غير لا مواتي الاخرى غادي نعاود نوريكم اش غندير به. دابا غندخلو الفران على درجه حراره ديال 200 لمده ديال 20 دقيقه تنشوفها تحمرات من الجناب، وماشي غير تحمر ليا من الجناب، يعني غنخليها واحد 15 مينوت، ما بين 15 ل 20، حيت ما بغيتهاش طيب ولكن بغيتها طيب ليا من التحت وتبقى فتيه، حيت غنعاود نرجع الفران طيب. دابا هي درت البسبوسه ديالي كطيب كيف ما قلت لكم. دابا ندير هاد لاكريم غنحتاج السيترو ديال الحليب. السيترو ديال الحليب انايا درت نيدو. دونك هانتوما ديروا نيدو كيعطي واحد النكهه زوينه. غنشعل عليه، لا قبل ما غنشعل عليه غادي نزيد فيه 2 معالق كبار ديال النشا. غنحتاج 2 معالق كبار ديال النشا. دونك ها المعلقه ديال النشا غندير جوجات، وغنزيد واحد لافاني. هذه اختياريه، اللي بغى يزيدها، اللي ما بغاش يزيدها هو حر. غادي ندير هاد النشا في الماء بارد باش يذوب ليا. غنزيد هاد لافاني
حاولوا ما امكن تحركوا بالزربه لحقاش النشا كتلصق. صافي غتشعلوا دابا هي البوطه وغتخليوها حتى تبدا تعقد ليكم. ملي تبدا تعقد غنحيدها وغنزيد فيها كاس كبير ديال الريكوتا. اللي ما عندوش ريكوتا يقدر يدير جبلي. انا كنهضر على الناس اللي في المغرب، اما الناس اللي في اوروبا راه كاين عندنا ريكوتا. واللي ما بغاش يدير كاع ريكوتا كاين واحد الفرomاج كيشبه لهذا ديال الدراري الصغار. انا بقى عندي بزاف هو اللي غنستعمل اليوم. كيف ما كتشوفوا بقى عندي بزاف دونك هو اللي غنستعمل. ومهم شوفوا البنات معايا هي بدات كتعقد. شفتوا بدا كيعقد ليا الكليب كيف ما كتشوفوا. هاد لاكريم ديالي بدات كتعقد. طيب ليا غير شويه ديك النشا ضروري خصها طيب. نعطيها واحد 2 دقائق ونطفي عليها. ماشي غير تشوفوها عقدات وتطفيو، راه النشا خاصو ضروري يطيب يعني. انا بعض الناس كنشوفهم كيكونوا يطيبوا مثلا هاد النشا غير كيشوفوه عقدات وكيطفيو. ما تنساوش بانه النشا راه خاصو حتى هو يطيب، خاصو واحد الوقت ديالو باش يطيب. ملي تبدا دير لكم دوك الفقاعات حسبوا 2 دقائق صافي طفيو عليها وتخليوهاش تحق لكم. صافي دابا غنطفي وغنزيد الفرomاج. دابا بديت كندير في الفرomاج وحده بوحده ما كتشوفوا. غندير القدر اللي غادي يكفيني ويجيني يختر ليا هاد لاصوص هاد لاكريم عفوا. المهم غندير كاس كبير ديال الفرomاج. وانا عيني ميزاني وانتم ديروا كاس يعني. شي على الطريقه واخا كتدير لكم دوك الحبيبات راه غادي تطلقوا. تبقاو تحركوا حتى كيذوب لكم الفرomاج ديالكم وكتولي لاكريم ما عرفت مالي مع لاصوص. راه في بالي غندير واحد لاصوص ولكن غنبقى نحرك حتى كيتجمع حتى يذوب ليا الفرomاج مزيان ويعلك ليا هاد لاكريم ونعاودو نتلاقاو. البنات ها هو لاكريم ديالي دابت الفرomاج ديالي دخلته في هاد لاكريم وكيف ما كتشوفوا انا كنزيدو دابا على هذيك ديك البسبوسه ديالي كنزيدو عليها. ما عرفتش شحال غادي نحتاج ولكن غادي نبقى نزيد حتى نشوف داكشي اللي انا محتاجه ليه. دونك كيف ما كتشوفوا معايا انا دابا سرحت على ديك البسبوسه ديالي اللي طايبه متطيبه بحال هكا. ودابا غادي نزيد الباقي ديال البسبوسه ديالي. داك الخليط اللي بقى ليا غادي نزيدو دابا ولكن هنا خصكم تردوا البال مزيان لحقاش هنا فاش دابا فاش غادي تردوا البال مزيان. يعني تعمروها مزيان تدخلوها الفران تدركوا كاع ديك لاكريم اللي سامحوني عندي هذا تخين. صافي غنديروا الجناب كاملين وغنرجعها ثاني للفران على كيما قلت لكم على 160 درجه. في الاول درتها على 200 دابا غنديرها على 160 باش طيب لي على مهلها. ونرجعوا باش نديروا السيرو اللي خاصنا نسقيو به البسبوسه ديالنا كيف ما كتشوفوها. البنات رجعت معكم باش نديروا القطره. خديت نص كاس ديال الماء ونص كاس ديال الليمون، عصير ديال الليمون اللي عندكم في الدار ولا عصروه ولا ما كاينش. غندير هذا
وغادي ندير كاس ديال السكر في سميتو. ولا بغيتو ديروا ما ورد، بغيتو ديروا ما الزهر، بغيتو ديروا فاني، نتوما والاختيار ديالكم. المهم انا كيعجبوني هاد النكهات ما بين الليمون ولا فاني. دونك غنبقى في هادو. غندير هاد الليمون والماء غنديرهم في واحد الكاسرونه، وغنزيد عليه كاس ديال الليمون والماء والسنيده، غنديرهم في القلبوطه يطيبوا حتى يبداو يديروا لي فقاعات، وغنطفي عليهم. وغنزيد ديك الساعه ما ورد ولا ما الزهر ولا الفاني على حسب الاختيار. دونك غنبقى نحرك حتى يطيب ليا هذا القطر. نعاودو نتشوفوا باش نسقيو الكيكه ديالنا، البسبوسه ديالنا، باش نوريكم كيفاش كتجي البسبوسه. راه باقا سخونه، المهم كيفاش كطيب كتخرج في بحال هكا. غنجيب واحد لو طورشون باش نوريكم. هانتوما كتجي على هذا الشكل. ودابا عاد باش غادي نحيدها من المول وغادي نعاود نسقيها. راه باقا سخونه، غنسقيها بهذا السيرو كما كتشوفوا، هذا السيرو اللي حنا. وغادي نشوفوا دابا الشكل ديالها النهائي. فاش غادي نبدا نكب عليها القطر، غنبقى نتقبها بواحد سميتو بواحد العود باش تدخل ليا ديك هذا القطر يدخل ليا لداخل. غير 2 ولا 3 التقبات هكا غير بالعود ديال السنان باش يدخل لكم داك هاد الشربات تدخل لكم لداخل، هاد السيرو تدخل لكم لداخل. ومن بعد غادي نعاود نرجع معكم باش نوريها لكم وهي مقدمه في تغسيل التقديم. كيف ما كتشوفوا البنات، هانتوما كنكب على هاد القطر هذا من هكا. وعيكم ميزانكم، يعني شوفوا نتوما كيفاش كتبغيوها. يعني راه ما فيهاش بزاف ديال الحلاوه، وانا ما غاديش نكثر، ما نكثرش. ندير واحد القياس ديال 4 المعالق سيتو. البنات انا كملت دابا هاد الكاطو ديالي. شوفوا كيفاش كيجي. زوقته بشويه ديال البيستاش ودرت عليه شويه ديال الورق ديال الورد. المهم شويه ديكوراسيون صافي وسميتو. ودابا غادي ندوقو وغنوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالو من الداخل. لا كريم كيف ما كتشوفوا كتكون هنا لا كريم. وان شاء الله ديروا هذا الوصفه وتصدق معكم. كنقول لكم ان شاء الله في الحلقه الجايه وصفه جديده. خليتكم على خير، الله يعاونكم.